بسنة من انتشار الكوفيد 19 في البلاد وصلنا لحوالي 130 ألف إصابة مؤكدة وقت تسجيل الحلقة هذه. الوفيات في 2000 شخص وحالات شفاء فاتت 117 ألف. ليبيا تحتل المركز 77 عالميا بالنسبة لعدد الإصابات، وتتربع أمريكا على عرش القائمة هذه بأكثر من 27 مليون حالة مؤكدة، وبهيك وصل العالم لأكثر من 111 مليون حالة إصابة بكورونا راحوا ضحيتها أكثر من 2 مليون ونصف إنسان. السحابة باين إنها كملت مهمتها وفي طريقها بالسلامة باي باكتشاف واعتماد اللقاحات من فايزر وبايونتك عالميا كأول لقاحات تدير نتائج إيجابية مبكرة في الاختبارات. نوع جديد اسمه mRNA، جزء صغير من الشفرة الوراثية للفيروس. الجزء الصغير هذا يعلم الجسم كيف يقاوم كوفيد 19 وكيف يبني مناعته. هل شركات وحكومات تشتغل على أشكال مختلفة من اللقاحات، واللي توا الإشارات إيجابية. فالمشكلة توا ما عادش مشكلة هل هنلقوا له علاج أو تطعيم، خلاص التطعيم موجود. القضية توا في كم من الوقت اللي نحتاجوه باش يحصل كل شخص في العالم حصة من التطعيم ونرجعوا للحياة الطبيعية، حياة ما فيهاش خوف من مرض ممكن يقتل الملايين. العالم محتاج إنه يصنع ويوصل ويحقن أكثر من 14 مليار جرعة من اللقاح في الوقت اللي عداد الموت قاعد في الزيادة. لهذا في الوقت اللي احنا نستنوا فيه يوصل دورنا في طابور التطعيم، خلونا نسألوا الأسئلة اللي عندنا إجابة لها بعد سنة من الوباء. الكورونا لها سنة وأنا ما جتنيش، هل فعلا ما جتنيش ولا أنا ما طلعوش علي أعراض؟ ولو ما طلعوش علي أعراض علاش أنا لا؟ شكون الأكثر عرضة للإصابة بالفيروس؟ وعلاش الصغار ما يتعبوش؟ وأخيرا قديش جرعة من اللقاح نحتاج ومن وين ممكن تجي؟ أهلا بكم في الحلقة هذه من مش موضوعي، معايا أنا نسرين سليمان. في بداية الوباء بان علينا كأن المرض هذا طيب، المرض اللي اجتاح العالم واقتل الآلاف اطلع يحب الصغار. الأطفال بشكل كبير ما كانتش تطلع عليهم الأعراض الرهيبة اللي كانت توصل في الكبار للمستشفيات يكافحوا ومش قادرين ياخذوا نفس. الأطفال ما كانوش ينصابوا بالمرض بنفس المعدلات اللي ينصاب بها الكبار. هو صح سهل نقولوا إن كوفيد الشرير يحب الأطفال، لكن كل شيء في كوفيد معقد والأطفال مش استثناء. مع أن الوفيات بين الأطفال والمراهقين تعتبر أقل نسبيا، هذا مش معناه إنهم مش معرضين للخطر. صح مصابي الفيروس الصغار اللي تحت ال5 سنوات يكون عندهم مستويات عالية من الفيروس في الجهاز التنفسي، مع ذلك مازال مش واضح إلى أي مدى يقدروا يعدوا أو حتى علاش ما تطلعش عليهم نفس الأعراض اللي تطلع على الكبار. في هالأبحاث وصلت لنتائج متشابهة بالنسبة للوضع اللي ممكن يزيد من خطر واحتمال انتقال الفيروس من شخص معدي للناس التانيين. ركز هنايا، بشكل أساسي كل ما قربت أكثر من شخص معدي كل ما طولت المدة اللي قضيتها معه كل ما زادت احتمالية إصابتك بالفيروس. الاتصال الطويل والقريب مع شخص مصاب يزيد من احتمال انتقال المرض بسبب عادة فيروسية معروفة في ثقافة الفيروسات باسم جرعة البداية، وهي كمية الفيروسات اللي لازم تتعرض لها باش يكبش فيك المرض. يعني لو كمية الفيروس اللي وصلت فيك ما تكفيش جرعة البداية، الفيروس مش هيقدر يمرضك. ده هي كويس، هذه حاجة تفسر علاش هلبة حالات انتقال صارت داخل محيط العائلات طول الوقت مع بعض، واحتمال انتقال السوائل من واحد للتاني أسهل. حاجة تانية يعتبر التواجد في الداخل أسوأ، بالذات في الديار اللي ما فيهاش تهوية كفاية. كل ما كان مكان مسكر أكثر كل ما احتمال انتقال الفيروس زاد. غير هيك الكمامة تنقص من كمية الفيروسات اللي ممكن توصل فيك، مع ذلك هي ما تعطيش في نسبة حماية 100%. غير ان الفيروس ممكن يخش عن طريق الكمامة بشكل مباشر، فالفيروس يخش لما نمس وجوهنا ونحك عيوننا حتى واحنا لابسين الكمامة. الكلام بصوت عالي، التنفس الرزين، الغناء، العياط يطلع في كمية أكبر من الفيروسات. هذا علاش الخبراء يقولوا ان الحفلات والاعراس والمناسبات الحزينه وصالات الرياضه مفروض تكون مسكره في الوقت الحالي، لان فكر فيها، ان كان مغلق، تهويه ضعيفه، اكلام، اغناء، صياح، عياط، عطسه. الكلام هذا مش معناه انه مش هيعديك حد مقعمز معاه برا في الهواء الطلق وتتكلموا بشويه، الاحتمال اقل فقط. في اكثر من بحث وصلوا العلماء لان نسبه صغيره جدا من المصابين حوالي 10% ل 20% سببوا حوالي 80% من الحالات الجديده سبب وجودهم في ظروف مناسبه. زي ما قلنا بإمكان زحمة مسكر، مفيش تهوية كافية، وبوم الشخص المصاب الواحد يقدر يوصل المرض لعشرات في نفس المكان. هذا غير أن الشخص المريض يكون أكثر قابلية أنه ينشر المرض في الأيام
اللي قبل ظهور الأعراض عليه. يعني يبدأ أخونا أو أختنا تخدم في مطعم أو جزار أو غذائية وهيلا هوب 20 إصابة جديدة، وبعدها يبدأ يطلعوا عليه الأعراض وينعزل. هذا الشيء خلانا في مشكلة حقيقية. التنوع الغريب في موضوع الأعراض هو خلى العلماء مش فاهمين شيء. عندنا مجموعة هائلة من نتائج للأشخاص اللي مرضوا في العالم بالملايين، والأعراض من حالة بدون أعراض بكل لأعراض خفيفة لأعراض مضاعفة تستمر شهور للموت. يعني كل الاحتمالات واردة. ممكن عندك كورونا ما تحسش بشيء، وممكن كورونا توصلك للنهاية. وعلى سيرة النهاية خلينا نتكلم على نهاية الحقبة ال2020 الحزينة بحربها وكورونتها وحوتها. هالبدول من شهور خشت في عملية يسموا فيها الإنتاج المعرض للخطر. في الحالة هذه الدولة اللي تلقى إن في لقاح معين في شك كبير إنه ممكن ينجح، تبدأ الدولة في إنتاج كميات كبيرة من اللقاح هذا. في حالة تنجح اللقاح تمام، عندنا ملايين نقدروا نبدو نوزعه فيهم. ولو فشل اللقاح هنا يجي الاسم المعرض للخطر ويتلوح اللقاح. وخليني نفكرك عزيزي المشاهد إن اللقاح تمت الموافقة عليه، وممكن جدا وانت تتفرج على الحلقة يكون في ناس قاعدة في المستشفيات تتلقى في اللقاح. في الشهور اللي فاتت وفي الوقت الحالي عدد كبير من الشركات والحكومات زادت بشكل كبير من القدرة التصنيعية اللي عندهم باش يكونوا قادرين ينتجوا مئات الملايين من الجرعات. خلي في علمك ان اللقاح لازم يقعد مخزن في درجة حرارة ناقص 70 درجة مئوية، حيتم نقله في صناديق خاصة معبية الجاف من دول التصنيع لدول الاستهلاك. بمجرد تسليمها يقدر يعيش اللقاح 5 أيام في الثلاجة، وبمجرد ما يطلع من الثلاجة لازم يستعمل في أقل من 6 ساعات، وإلا اللقاح يخسر فعاليته. اللقاح إبرتين يفصل بينهم 21 يوم، وتكون الجرعة الثانية جرعة أقوى. تبدأ المناعة تحرك في روحها بعد الجرعة الأولى وتوصل لمفعولها الكامل بعد 7 أيام من الجرعة الثانية. غالبا العملية هذه هتصير في المستشفيات بحكم هم اللي فيهم البنية التحتية اللي تقدر تخزن كميات كبيرة من اللقاح وتحافظ عليه. هيجي يوم هتمشي فيه للمستشفى تاخذ تطعيم كورونا اللي متوقع انه هيكون الزامي عدد كبير من الدول. اللقاح حسب كلام الشركة والخبراء حيوفر حماية توصل ل 95% من المرض، وليه أعراض جانبية تانية تشبه أي لقاح تاني، وعادة ما تستمر لمدة يوم واحد بس. المسنين والأطقم الطبية وبعدهم طول أصحاب الحالات الحرجة وأصحاب الأمراض المزمنة اللي عادة ما يكونوا أكثر الناس عرضة لمضاعفات كبيرة بسبب كورونا، هيكون لهم الأولوية طبعا في اللقاح لما يكون مواتي. يعتبر اللقاح هذا أسرع لقاح ينتقل من الفكرة للواقع في التاريخ. خلال 10 شهور تقريبا قدرت البشرية والعلماء في المقدمة أنهم يصنعوا لقاح لفيروس معدي ومميت. دول تانية زي الصين وروسيا صنعت لقاحاتها الخاصة. على سبيل المثال روسيا عندها لقاح سبوتنيك، الصين عندها لقاح من صنع شركة كانسينو، والزوز نفس المبدأ. جرعة مقبلات من الفيروس تساعد جسمك يقضي على الفيروسات الدسمة اللي ممكن تجيك بعدين. حسب بعض التقديرات في احتمال ان الحياة الطبيعية هترجع قبل نهاية 2021. هذا كلام يفرح، لكن ما ينسيناش ان الفيروس موجود ومش هيخاف من الاخبار. لهذا احنا محتاجين نحافظوا على نفس المستوى من الحيطة والحذر لعند ما الكل يتطعم. ما تنساش ان عشرات الحالات قاعدة تتسجل كل يوم. تباعد اجتماعي، كمامات، عزل ذاتي، كحول، هذه هي المعادلة. لانك لو صغير هذا مش معناه انه مش هينتقل لك المرض وان ما عندكش اعراض، حتى هذا مش دليل على انك مش مصاب. تفكر الاعراض حرارة، كحة جافة، وشعور بالتعب. حافظ قد ما تقدر على المسافة بينك وبين الناس، وبالذات حد يعطس او يكح. مرحلة الحل بدته جزء كبير من الفضل يرجع للناس اللي حطت وقتها وجهدها وضحت باش نقول للكورونا تشاو. تحية لرواد العلم في كل مجالاته، الناس والمؤسسات هذه تستاهل دعمك وتشجيعك. بالنسبة لي انا مش موضوعي.